هيدي وصلتي على أبسيا أشرفية، لابسة الكوفية حانزل فيها مثل ما شايفين. هاي كيفك؟ سؤال، أنا جيت بالكوفية اليوم لأنه شفنا على ال social media إنه ممنوع الكوفية. ما بيأثر. ما بيأثر عادي. طيب ليه طلعوا هالإشاعات؟ ما بعرف، ما بيأثر. مين اللي طلع الخبرية؟ ما بعرف. بس هو مسموح عادي؟ ايه مسموح عادي. أنا جيت من باب الفضول عن جد شوف الحقيقة إذا مسموح أو لا. عرفت كيف؟ هاي أهلا وسهلا. كيفكم؟ okay تمام، بنخبر العالم إنه it's okay الواحد يجي بالكوفية، مش إيه ما بيأثر. طب ما بتعرفي شو السبب لحتى امبارح صار هيدي الضجة؟ عم بيقولوا انه صارت برا أبسي، مش برا أبسي. ما بعرف، بس نحن اعطينا معلومة انه اذا واحد حاطط كفيه او لا كفيه او اي شيء ما نتعرض له ولا نحكي معه شيء، انه اهلا وسهلا تفضلوا. هيدا الشيء امتى صار؟ لا انه شينا ولا انه حكى. امتى خبروك؟ من امبارح. امبارح. حتى انا شفتك انت وجاي، شفتك حاططيها وما كثير منيح. يلا good. اهلا وسهلا. أنا موجودة هلأ بأبرساء أشرفية وفتت بالكوفية وما حدا قال لي شيء، ما حدا منعني، بالعكس. فكان من الضروري نتابع الموضوع ونحقق فيه ونشوف إذا عم يسمحوا أو لا، لأنه انتشر امبارح خبر إنه ممنوع ارتداء الكوفية. فبس هيك هينا عم نتابع الموضوع. بس مزبوط مش سامحينا؟ هون كمان هي عم تسأل. هاي مش نحن مش عارفين، ما حدا حكى شيء، بس لا. انا شفتها اونلاين. ايه انا هلا فتت بالكوفيه ما حدا قال لي شيء صراحة. okay. فضروري نضوي على هالموضوع انه لا مش مثل ما عم ينقال إنه okay ممنوع. لانه عم الا اذا كان it's on Instagram. قالوا no. هلا nobody said anything, I don't think so. Thank you.